ممرضة، المهنة نتاعي ممرضة متقاعدة دركا. وسكنت شوية في الجزائر، دركا راني ساكنة في تشفازة وشوية في حنجوط عند أهلي، عند يما. هذه هي. فوالا دركا اتصل بيا وليدي باش يدير لي هذا الغوبورتاج. انا مجهده شاركت في الثوره، كانوا في عمري بالك 17 16 ونص 17. كنبدا نحكي لكم حياتي من قبل الثوره. بنت بلاد، بنت حنجوط، كنا ناس بساطة يعني قلالين مستعمرين. كنت خدمت وانا في عمري بالك 12 سنه ولا، خدمت يعني في الارض في الداليه باش نعيشوا، خاطرش ما كناش. بابا مات كنت صغيره ما عقلتلوش، يما عاودت الزواج من بعد وعلى بالك الربايب مش كيما يكونوا الولاد. خدمنا يعني وشفت بلي كاين الحقره بزاف. احنا كنا ساكنين في حومه كارتي نتاع لي كولون. حنجوط سيتي اون فيل كولونيال. و افيك لو طون بديت نكبر شويه، من بعد بدات الثوره. دخلت مع، كنت صغيره على كل حال 54، كنت مازالني صغيره. dans les années 58 بديت، والحاجه اللي دعمتني يعني طبعتني باش نشارك. شفت واحد وليد بلاد واسمه محمد، نسيت الاسم تاع لا فامي، كنت صغيره. جابوه قتلوه مجاهد، جابوه قتلوه. كما مثلا وليد زوزاو، كمال زوزاو راهو شهيد ثاني، وليد حومتي. جابوه داروه في دون اون جيب هذيك تاع العسكر، هو ميت، ويكركروا فيه داو بيه كاع في حنجوط في مارينغو بكري. الوغ داوه لابلاسيت قدام المارشي وحطوه في الماء، قالوا للغاشي اللي كانوا يشوفوا فيه، قالوا لهم اللي يخدم على الفلاقه نديروا له كامل هكاك. هذه الحاجه اللي يسمى وجعتني ودعمتني، باسكو كنت صغيره مازال ما نفهمش واش معناتها هذه مجاهدين. كنا نقولوا الخاوه، يقولوا فلاقه، يقولوا هما يقولوا هكاك. يقول حطوه هكاك يرموا عليه في الدخان، يتكيفوا يرموا عليه. Alors, j'ai eu un choc à mon âge, j'avais peut-être 16 ans, ou là, 16 ans et demi. J'ai eu ce choc. أهبط للدار، نجري أهبط للدار. قعدت بقيت نحوس نفهم واش معناتها فلاقة، واش معناتها، وعلى قتلوا وعلى رموا عليه الدخان وعلى عسكر. بقيت هكذاك. جا واحد وليد حومتي واسمه محمد هو، وحنا نعيطولو سي توفيق. هذا اسم من بعد ما طلع الجبل اسم الثوري بدلوا الاسم نتاعو. جارنا هكاك شافني كيفاش حتى درت هذاك لو كونتاكت. دوكا حنا كنا قلالين، بعد ما خدمت في ديك الداليه وخدمت في الوسم وبديت نكبر شويه، وليت نروح نحوس الحوايج تاع العسكر باش نغسلوهم، باش نصوروا الدراهم. كانت كازرنا كي تعود رايح لسيدي راشد، هذيك لا سيتي دوكا اللي داروها كانت السيتي تاع العسكر. دونك حنا ما كناش ساكنين بعيد كارتي ماركا. نهبط هكذاك ونسقسي دوك العسكر نقول لهم Vous voulez pas quelqu'un qui vous lave votre linge? ندي يقولوا لي وي زابيتي، ونقول لهم tel truc. يعطوني الحوايج باش ما تغسلهم ويعطونا شويه دراهم. دونك نغسلوا لهم دوك الحوايج
كاش واحد باش يسرق هذوك الحوايج باش نعطيهم للجبل باسكو كان سا مونكي لي توني ميليتير. هاي كيفاش بديت. دونك يجيبوا لنا نوريهم صبت الاول ومن بعد الاخر قال الاخر ومن بعد الاخر قال الاخر. نجيبوا الباكيه تاع الحوايج على بالك بكري ما تقول له مون فيس فولي ان كافي نقولها ديري لي ندير سروال دو كوتي نحل داك الباكي تجيب داك السروال ونقولوا جيب زوج ونحسبوا هكذا كي انسي سويت. ومن بعد شفت الكونتاكت هذا سمعت باللي واحد يخدم هكذا مع الدوره سي توفيق الله يرحمه اللي وقع اكسيدون تاع الجبل. ومن بعد كي جا استقلال ربي يقدر عليه باش يموت من بعد زوج جينا لي زونفون. درت معاه كونتاكت وليت نعطيه دوك الحوايج تاع طرحهم من الجبل. مازال ما شفتش مجاهدين تاع الصح. دونك واحد النهار قلت له لازم نشوفهم الخاوه لازم نشوفهم. جافي قلت لك ميم با 17 ans زاني 58 صغير. دونك قال لي لا نديك ليهم واحد النهار عطاني موعد وانا ما قلت لي ماني حتى لوحدها جي لا بيرسون. كنت شويه قبيحه كنت شويه كارسون مونكي. المهم داني واحد الدار باش نهار نوريها لك بالك الدار هذيك كوم تو تايتي شونجي حطوا النسيان هذوك الصوت وانا بعد كي تزوجت رحت للجزائر جبت ان بتي بو. كيف عرفتي الدار وين؟ شفت كي ندخلو توجور باغي سيدي راشد تطلع قبالة شفت لا بولونجري اللي حبيش تعرفهم تعرف دار حبيش ان بو بلو شفتو راهم يبيعوا كاين يبيعوا كاين واحد يبيع هادو لي لونب لي ليستري ومن بعد واحد اخر يبيع صبيغه ويبيع هادي اي اكوتي يبيعوا لي بياس دو فواتور. كيفاش هذيك الدار وين كاين جوستومون وين يبيعوا لي يوسخوا هذيك ثما باسكو زادو بناو الناس زادو بناو وتشي لا ميزون دو حبيش. بدينا هكاك انا وسي توفيق محمد افون بدينا هكاك نديرو الحوايج نديرو واسمو. ومن بعد الثاني واحد النهار الثاني في ديك الدار كي داني في ديك الدار دخلني وجهادي اللي شفتهم يما ما على بالها حتى واحد ما على بالو. البروميير سيتي محا بازار عميرات بوسطة تاع الشكازة والسي رضوان الله يرحمو اللي مات في شرشة قتلوه في شرشة في الدار د ماما زهير لها ماما زهير في شرشة. هادو لي 3 بيرسون مجاهدين شفتهم. من بعد ولاو يعطوني براوات دي سالات دي لتر كومون دي تاع النظام ستادير يقولوا لي روحي تاع بيرسون ديروا هاد البريده وروح. دونك جو ديبلاسي هكاك لي لتر وزدت من بعد شفتهم اونكور في ديك الدار بقيت هكذاك. ا مومون دوني لازم نقول ليما خاطرش ما نقدرش نخبي. كنا مازلنا ساكنين في دار جداتي في كارتي ماروكان. دونك لما عاودت الزواج بيان سور ما علمناش. من بعد شغل يما زاد دارت الدراري وكامل اون ايتي لا فامي سي اغروندي عطاولنا دار في لا سيتي اللي قدام مقبرة النصارى تقريبا وشاليه عشان عطاولنا نفخت لنا فما كنا في الضيق انا جداتي. هكذا بديت نخدم مع المجاهدين.
ما انا كيما قلت لك هكذا بديت اتصال عطوني بريه نديها نردها نديها عند الناس وكامل. من بعد رحلنا من الكارتي ماروكان، رحلنا من ثما رحنا نسكنو في ديك لاسيتي. كونتاكت بقى دايما، مازال نحفظ حتى الكارتي ماروكان والتوفيق هذا كيجي مازال ما طلع الجبل. ما كنا فدائيين شغل في البلاد مازال ما السيلول تاع الفدائيين. السيلول تاع الفدائيين ماشي تاع مجاهدين جبل. نتلاقاو ويجي للدار عندي ويجيب لي ونهضروا وننظموا. وليد خالتي الله يرحمه ثاني مجاهد، انا نظمته وطلعته للجبل. اسمه عنان علي، مات هو ثاني من بعد الاستقلال. واحد النهار مجاهدين الفريق يجوا للدار. منور سي منور ومعروف، كان نمشي غير في موموندوني وقسمتين في القسم نتاعو. كان هذا اسمه محرزار، كان هذا رضوان الله يرحمه، سي رضوان الله يرحمه. قال لك لازم نديرو غفيش في داركم، لازم نجو للدار. هضرت معاهم انا دايما في ديك الدار الاولى اللي شفتهم، قلت لك من لاسيتي نحبط ونطلع. قال لك لازم نجو دار. قلنا معليش كيفاش باش ندخلو للدار كيفاش. واحد النهار كنا قاعدين هكذا في الدار مع يما مع الصباح، حتى جا بلال، تعرفوا بلال ومجاهد ثاني في ذاك. كان بلال ساكن، احنا كنا في البروميير ايطاج وبلال كان ساكن في الدوزيام ولا التروزيام ايطاج مشفتش. دققوا مع الصباح دقدق تلفني جا الخوان من مجرد. عاد جرينا وفرحنا والناس قبلتهم مليح. عاد شغل غنفلوج، يعني كيروحو يديرو لا كوليكت دارجون ولا دو شوز، يجو عندنا يقعدو يومين 3 أيام غنفلوج تخباو في الماء. وانا بقيت هكذاك كي هما يخرجوا يكون مثلا السلاح في الاخر تاعهم، انا نرفد الغرفه ندير هكذا حايك. ما كنتش ما تحجبش جامي، ولكن ندير هكا ونفوت قدام البوليسيه ما يدوهاش فيا. نرفد هذاك ندي داك السلاح، القفه هذيك بالدراهم بالسلاح بكلش عند بوعيات. تعرفوا بوعيات معروف ثاني كانوا يسكنوا Tu sais, je connais rien. يسمى جو ديبلاسي لي شوز تاع مجاهدين باش ندي عند بوعيات، نحطوه عند بوعيات. كانت خالتي عاشوره بوداود الله يرحمها ثاني مجاهده كبيره وخدمنا ثاني كيف هي ثاني في السلاح، بدات ديبلاسات السلاح. ودارنا يسمى ولات غفيج، يجوا كل سمانه هكاك سمانتين يجوا. فوالا نهار من بعد لو طون يباسي والوقت فات ومن بعد طلعت مروان الاسم تاعو جارنا بورتون. مروان الله يرحمه مات ثاني في الديمانات عنده واحد 3 ans هكاك. جوبلي سون مهم والله ننسى الاسماء. جو بيغ ان تي بو لي شوز مع الوقت انا فيلاج. مروان هذاك احنا اللي طلعناه للجبل، كان عنده موعد يعني نقول لك كان مروان، كنا بزاف، كان عندي سليماني ثاني، كنا في بزاف دي جون هكذا نخدموا معاه. مروان احنا اللي طلعناه ثاني. كان وطاولو دار عمليه، هرس على واحد البوليسيه تما في حنجور، وطاولو موعد وما
جاوش في الوقت، دونك جات خدمة في دارنا، ومن بعد ما وصلاتو الدخله باش جاو داوه المجاهدين ما عيطنا نجاو داوه الحب. هذه هي جا 61. والعمليه اللي دارها مروان هذا البوليسيه كيفاش؟ خلاص قتل البوليسيي، قتل البوليسيي نفكر اسمه مروان، قتل البوليسيي وطولوا موعد باش يطلع باش يدوه، يا اخي كانوا يديروا عمليه ومن بعد يرفدوهم يجوا يعطيو لهم رونديفو موعد باش يدوهم، ما جاوش في الوقت وخا، دونك ولا جا طلع لعندنا للدار، خليناه في الدار ومن بعد جا الكونتاكت وصلاتو لما حتى هي مسكينه خلينا تعبت، وصلاتو قدام الدخله ومن بعد راح الجبل 60 هكاكم 1960 باسكو اون ايتي جون على ليبوك، حنا ما عرفناش الثوره تزيد 10 سنين ولا 20 سنه، ضحينا وزعلنا. هذه هي. قلت وليد خالتي ثاني عنان طلع من عندنا، باسكو انا اللي نظمتو، جبتو عند المجاهدين، عند محبازة، عند المنور، عند هذا ثاني كان يجي عندنا واسمه عميرات وسطى. جا من بعد هذاك لو طون خدمنا واسمه جا لوغ باش نديرو لي مانيفيستاسيون تاع ديسمبر 61. جا عندي في الدار، جا لعندنا دابور وجدنا، قالك لازم تروحوا تمانيفيستيو، جدنا وخيطنا العلامات وكلش. 61 j'avais quel âge? Je suis en 43, donc j'avais 18 ans. 18 ans. Je ne sais pas si on devait le refaire ou je crois que pour mon pays je le referais. العربي وبلادي je referais la même chose, même à 80 ans ou à 10 ans ou à 60. المهم قال لك خيطنا وجدنا العلامات وكامل، قال لك ذاك الوقت وقيلا 9 تاع الصباح، قال لك لازم تكونوا واجدين، عندنا ذوك العلامات وكامل. J'étais la première femme, fille, je veux dire, avoir sorti l'emblème, العلم تاع لي مانيفيستاسيون تاع العلم تاع الجزائر قدام القهوه تاع لي زكان. دوكا سي بلو القهوه تاع داروها دوطخ ماغازان، تعرفها وين جايه ولا لا؟ جوست تحت المارشي كوفير. دركا راهي لا بونك فوالا سي ديفونو اون بونك. فما انا الاولى خرجت الاعلام وبديت نعيط، الناس ما على بالهمش الناس. On était très peu qui avons reçu l'ordre de provoquer la manifestation. شكون اللي عطاكم لورد؟ عطاوه لنا مجاهدين محابزة هو اللي عطانا لورد، باسكو هو كان كوميسير بوليتيك، سيتي celui qui coiffait حجوت محابزة. عجبت هذاك الاعلام، فينا نعيطوا وبديت نعيطوا ولي جا تبعوني واللي يعرف بلي ما نعرفش شويه. من بعد جا واحد اسمه محمد زايده، لو ما نعرف لا مات ولا روح، باسكو انا كي رحت تزوجنا قلت لك جي بيردو لو فيل تاع الكونتاكت تاع حجه تاع لي جون دو حجه. دونك في هذاك الاعلام بدينا نعيطوا كامل، يجيبوا لي ركبي في الطوموبيل، كانت عنده مش فورغونات، ركبوا نروحوا نظاهروا ونعيطوا، ما نركبش ركبوا ما نركبوش ركبوا، ركبنا. ومن بعد كيفاش حتى حجوت من بعد لي مانيفيستاسيون شعلوا بارابور اللي داو لي انا، باسكو سيتي تري بو، لي جون افي بور à l'époque، لي جون افي بور ما يقدروش يشدوا علام ولا يعيطوا ولا ركبنا جوست قدام ان بو فيغ كانت القهوه، وجايين حنايا
القهوه نتاع اليسانان باش نطلعوا لنا بلاصات. انا نعيط والناس متبعيني، انا جابي لي درابو، الناس متبعيني كاع، شعلت شويه. الوغ جينا هكا جوست قدام القهوه قبل ما نوصلوا لبلاصات، بيان سور العسكر وكانوا يجوا كامل. حكموني، هبطنا من ديك الطوموبيل، هبطنا باش نهربوا، جاو العسكر وكامل حكموني العسكر. انا درت هذاك الاعلام رميتو لي جان، قلت ما تخلوش يمسوا، ما تخلوش جاني يضرب، قلت ما تخلوش يدي الاعلام، ما تخلوش يدي الاعلام. قبضوني واحد من بالسلاح تاعهم وكامل. دونك قبضني ذاك اليوم، عطيتلو كيف ضربته اون بلان سونتر دو حجوت، باسكو يفولي بروندر لو درابو، انا جو فولي با كي لو توش. سي بور موا quelque chose de très fort, j'avais peur qu'il le saigne. عطيتلو بسقنا، رفدوني، داوني الدوزيام بلو الفوق قدامي. كان واحد واسمو الكوموندون بوسون، واسمو بوسون، هذا هو الكوموندون اللي كان كوموندون دو كارتي جينيرال دو سيكتور، كوموندون بوسون. داوني انا وداو زايده، داوني انا وياه، باسكو هو كان يصوب وحنا كنا لي جون الاخرين هربوا وانا حكمونا. داونا ثما دارونا دون اون كاف تحت، ربطونا بالنوت كامل. خلاص انا جيتي بلوك، حجوت شعلت، خلاص ما كاش نشد. سي موا كي بروفوكي لا مانيفيستاسيون، سي موا كي ا مني لا مانيفيستاسيون. دونك شعلت، جاو قدام دوزيام بيرو، بداو يعيطوا ليبيري خديجه، جا المير هذاك قالولي الاسم تاعو نسيتو، جا هضر مع هذاك الكوموندون، قالوا il faut la libérer sinon ça va faire on va s'arrêter. نقول واحد 2 jours après ولا جاو لي يعترفوني. نعطيك لي بتي ديتاي كي سون باسي. بوسون هذاك il avait toujours un roseau هكذا داير ومطرق هكذا تحت، جا ليا قال لي nous nous reverrons كي جا. انا جو بارل تري بيان فرونسي ذاك الوقت، فرنسا قراونا الروميه، جو في ليكول فرونسيز. انا ما قريتش بزاف، قريت ابخي لانديبوندونس، دونك اون ايتي لي بوفر حنا بان على ليكول. reverrons au plaisir de vous revoir. خارجين رفدوني الناس وعيطوا وكملنا وعيطنا وكسرنا ودقدقنا وطلبنا الاستقلال تاعنا، وهما يجروا وحنا نجروا جوسكا جو بونس 5 heures de l'après-midi، حتى ل5 وحنايا جينا كل واحد راح لدار. يجي حاج، تعرفوا حاج اللي راهو كونسيسيونير نتاع دوك لي كاميون شينوا. وي حاج شنوي، الحاج الشنوي. هذاك الوقت كان صغير، هو الحاجة كان صغير، دي بوي دي جون. يجي توفيق توجور مون كونتاكت. هذاك المجال اللي كنت نخدم مع الناس، انا ما طلعش جبت اون 61. يجي الحاج يجوا عندنا، خلاص كملنا المانيفيستاسيون، كان جالسين ما كانش الدار بيان سور ما نقعدوش عندنا. دونك جاو قال لك احنا بدينا نضحكوا، انتي جونا فيسا واش كان لي كوموندون واش دار لي. قال لك كنباتوا عندكم، هربوا من دارهم باش يباتوا عندنا في دارنا. توفيق وحاج الشنوي. Il avait quel âge? Il avait peut-être aussi 18 ans, 19 ans, même pas 20 ans ذاك الوقت، il n'est pas très vieux. هربوا من دارهم باش يباتوا زعما تكعلنا، خافوا العسكر يجوا يدوا. On avait peur qu'on nous a photographié. أنا خلاص، أنا انحرقت خلاص. Donc j'ai pas où aller, j'avais
12 تاع الليل جاو داوني عسكر امينوي يصندوا نشرشي صابوهم في الماتيك راكدين. انا كنت شابه وشعري طويل وصغيره ونبدا نشرشي دار امينوي. يا اخي على بالك بكري كانت كاينه لافيش لا يقولها لافيش جون سيتادير مسجلين كاع الناس اللي ساكنين في الدار. fallait pas qu'il y ait un autre s'il y a quelqu'un d'autre il fallait le déclarer au commissariat باللي جاك ضيف وجمين جاك اكسيتيرا. حنا هذوك بيان سور on les a pas déclarés. شكون هذوك سي جون لا اللي ضربوهم بلي كروس تاع الكلامات. إما elle a trouvé direct fiancé تاع خديجة هذا fiancé تاع زورا parce qu'on était deux sœurs deux jeunes filles. أنا وأختي وأخرى الصغيرة كانت صغيرة. هما لو بيت تاعهم سيك يجوا باش يدوني أنا ما داومش. داوني دوزيام بيرو pareil. Commandant Guéné, je vous ai dit qu'on allait se revoir. Je suis passée à la torture pour dire qui c'est qui nous a donné l'ordre, parce que j'étais la meneuse de la manifestation. معناتها أنا جاني l'ordre ليا وأنا اللي شعلت. Et effectivement c'est vrai. أنا قلت لهم ما كان حتى ordre ما كان والو حتى واحد ما قال لي personne. Je suis sortie, j'ai trouvé les gens en train de j'ai couru, j'ai manifesté. Qui c'est qui vous a donné le drapeau algérien? Qu'est-ce qui vous a donné? Vous allez me dire. J'ai été torturée avec la GIGN. J'ai eu des attouchements, des viols par les militaires. Et il y avait avec chef Amar, Marouf, chef Amar. C'était un grand harki, كان حرب حجوت. Donc هو اللي شدني وربطوني وداروا لي torture tout ça. Toute la nuit jusqu'au matin. ورفدوا une quarantaine de jeunes. J'étais pas là seule. Notamment les Slimani, كان معانا. عملوا لي خالتي. parce que أنا وليت خالتي هذا عليه اللي قلت عن الناس كوزان. كان مازال طلعوا من بعد ما خرجوا من الحبس باش طلعوا للجبل. فهمتني؟ كان يخدم معايا يدي اتصالات هو ثاني دخلتو نظمتو مع السيميل تاعنا. بعد لي مانيفيستاسيون بعد لي مانيفيستاسيون فوالا. دونك يافي وليد خالتي يافي علي سليماني يافي وليد كرملو يافي دوطخ جون كل واحد وين داوى. Moi j'étais torturée pendant 2 jours. Pendant 2 jours j'étais au deuxième bureau هذاك. تجي لما تحوس يقولوا لها ما كاش. بارتي فاطمة بارتي. تحوس عليا ما كاش تحوس عليا ما كانش. من بعد 2 jours après داونا الحوشي. La ferme Chenille معروفة. C'est un centre de concentration et de transit كانوا يسموه. حطونا في الماء كاين اللي يدوم الحبس ولا يدوم جهة وكاين اللي يقعدوا في الماء. Donc j'étais torturée, j'étais massacrée. Et puis je n'ai rien dit. Les deux اللي كانوا كونتاكت تاعي توفيق الله يرحمه هذاك محمد شنوي يسمى شدوا حتى من الكوفر فو خلاص هربوا كل واحد وين راح تخبى. ومعايا وعيا من torture je n'ai pas dit un mot والو. J'ai supporté la torture, j'ai supporté le reste. Et 2 jours après داونا الحوشي. إما تجري كما تعرف les mamans مسكينة جابي كذا جابي 18 ans كنت صغيرة خافت عليا وكامل. ومن بعد قالوا لها الناس ولاو لها الناس اللي تحكموا avant la procédure à faire pour aller me voir. Et comment ça s'est passé qu'elle a su que ma mère j'étais à Blida. إما جات هكذا كل يوم تجي قدام ذاك يجي واحد على السكرية قوي قال لها ماما كليتشا elle est à Blida la ferme Chenille. هو اللي قالها سينو كانوا يدو ما يقولولهمش يديرونا شغل ديسبارو.
قال لها ماما، هي حكات لي من بعد كانوا كاينين اللي قلبهم لي زابلي هادوك هما الغالب جابوهم سيتي لا غير. قال لها ماما، قال لها سي هي بعيده على فرنشي. يما بدات لا بروسيدور كامل نقول سيمين ولا دي جور ابخي جات لا دوموندي لا بيرميسيون جات شافتني كي داولي يما لا دوموندي بيرميسيون جات شافتني كنت كامل محروقه بلا جوجان هذيك وكامل مون تورتوري اكلا جوجان مرضت. الوغ جات طلت عليا وكامل وقالت لي ما تخافيش وهكا واش داروا لك وما داروا لك. تعرف كيفاش تخوفي دون ان ايتا لامونتابل جو بوفي ميم با مارشي جيتي كومبليتمون مفروكه كوا. ايه دونك فوالا قعدنا تما قعدت 6 اشهر. الوغ جو فوزي توجور لا مالاد لابا باش ندي الدواء وكي تجي ما نعطيوها ولادي المجاهدين. Je trouvais toujours le prétexte d'avoir mal à la tête, d'avoir mal au ventre, donner l'infirmerie à donner. ولا ما نشربهمش هذوك الدواء نخبيهم. تجي يما نديرو لها في عبونه ولا نديه المجاهدين. ومن بعد خرجت من دوني جاو خرجوني. هذه سليماني ثاني قاعد في الحبس. Je parle de lui parce que c'est quelqu'un اللي سمع عنده تاريخ هو ثاني. ومن بعد خرجت. كي خرجت دونك شحال قعدتي؟ قعدت يسمى ولا 9 mois 8 mois. جو ما رابيل با تري بيان الوقت هذاك. خرجنا عاودت كونتاكت كيف عاودت كونتاكت مع المجاهدين حتى جا استقلال. ومن بعد وليت خالتي طلع الجبل. وليت خالتي ما بطاش قعد 40 جور 40 يوم في الحبس. في اسمه هذه سليماني ثاني خرج قبلي. كاع خرجوا قبلي انا شدوني حكموني باسكو جيتي لا meneuse ولا جو سي با كيل بريتكست. جو سي با سيتي ان بو بلوس كو سا. ومن بعد خرجت. Quelque temps après, il y a eu l'indépendance. Mais j'ai repris le contact مع حبازار surtout مع حبازار المنور. هذا النهار كانوا بايتين عندنا. هذه ابخي الحبس ابخي بعد الحبس. دونك كانوا بايتين عندنا كان المنور ومع حبازار. صارت بيعه ولا ما على باليش لا سيتي فوق. الصباح نوضنا حلينا كانوا يجوا يقعدوا يومين 3 أيام. من بعد يروحوا لدار واحدة أخرى يقعدوا يومين 3 أيام مجاهدين. دونك جا حلينا هكا كاع قنصيبو الدنيا كحلة بالعسكر. محبزار عيط لي جا هكا قال لي خديجة قال لي العسكر راهم برا. قال لي شكون واش صار؟ قلت له ما على باليش. قال لي سقطوا ولا تحلوا ما والو. قال لي روحوا وحده منكم تروح. قال لي انت معروفه ودرتي الحبس وكامل ركعتي هنا ما تخرجيش. اللي تي جو 6 اور دو ماتان ولا داك من بدايه العمار. نوض اختي هذه الزهره اختي كبيره عليا. نوضها قال لها ديري فوطه فوق راسك رفدي بدون تاع تنشف وروحي عند ديدو بالقاس. ديدو بالقاس كان ساكن الحدانا كان يخدم في السينما. قاس تاع السينما. تاع السينما. باسكو إيتي هو كان كونسيرج في ديك لاسيتي. قال لها روحي عيطي بالقاس. واختي كانت خوافه اختي قاطعه ما خدمت الثوره ما والو. تخاف. كيفاش قال لها قلت لك روحي قولي له يجي. دارت روحها زعما راحت تسيق وكامل العسكر ما قالوا لها والو. تي نوار وواحد 50 ولا ابوبخي دو ميليتير. يمكن صرات بيعه كانوا عندنا ولا مش عارفه ولا صرات بيعه كانوا بصح ما عرفوش وين. ربما ما نعرف. راحت عيطت لي بالقاس شنطه
هو كان ثاني يخدم معاهم. شفت زمان حنا توس فازي اون سكري، هذا ما يعرفها سينو الثوره ما تنجحش. كنا ما درناش هكا الثوره تنجح ولا كان النظام الصحيح، هذا ما يعرفها. قلت لك عيطت له جديد بالقاس، السلام عليكم السلام عليكم. قالوا له شوف هذه الدار المخلوقه مواليها ماشي لنا، بيرسون لي تواقي قعدوا مغلوقين، الضو ما كانش، حنا داخل يمكنش. اختي راحت تخدم ذاك الوقت، كانت تخدم في السبيطار. قالوا لها روحي تخدمي نورمال، كانت تخدم ستاندرد. قالوا لها روحي تخدمي نورمال، شغل نورمال. دونك قعدنا هكذاك يمكن مشي، ومن بعد كانوا زيدوا بالقاس راح. انا قالوا لي ما تخرجيش، زيدوا بالقاس راح شاف كونتاكت ناس واحد اخرين باش مجاهدين يروحوا لعندهم. انا دخل فيج مانيش عارفه وين، احنا ما كناش عارفين. قال لهم داكور، قعدوا فيغ لي كو دو 11 هكاك 11. كان باسكو كان عندنا منور وحبازة، كانوا زوج. رفدت انا الغرفه بالسلاح تاعهم، رفدتها ديتها عند بوعيات، دار بوعيات. وبابا كانت عنده فيسبا، بابا راجل يما نقولوا بابا، كانت عنده فيسبا. رفد المنور خرج نورمال، لابسين سيفيل ماشي اللي كانوا في البلاد ما يلبسوش اون توني ميليتير. دار تمر بابا محابزة داه ديدو بالقاس، كانت عنده يناخيان على ليبوك، جيب فاتشور كذلك هي لا موضة يناخيان. كانت عنده طوموبيل ذاك الوقت، ستاجر كيليتي ان بو ايفولوي بارابور ا دوتر بلاد كيما حنا. مهم رفدوا محابزة رداوه، والمنور داه وصلوا بابا، راحوا وصلوه من عند بوعيات جبل ربي. فوالا ليستواغ دو زعما هذيك حتى من بعد جا الاستقلال بقينا دايما نخدمو كيف يعني. الحبس ما خوفنيش، لي طورتور ما خوفونيش. نهار اللي طلع جوستومون نعاود كيلكو ديتاي كو افون لانديبوندونس، نهار اللي طلع توفيق الله يرحمه، باسكو تو سويت ابخي راح للجبل. ولا ابخي ما سورتي انا دو بريزون هكاك، بالك موا ولا 2 موا ولا راح طلع دار عمليه ثاني. مش معرفه كانوا ذاك الوقت يقرصوا على السكري، يقرصوا على عمليه قبل ما طلع الجبل. ما تقدرش تطلع بلا ما تقدرش تطلع الرجل، ما يطلعش بلا ما يدير عمليه. حنا قلت لهم انا بديت نخدم شويه نتعلم انفيرميير وكامل. قال لك نعطيكوا هذه في البلاد خير، ما تروحيش انا جبوا لي بارتي وماكي. مي قال لك لا طلع جاو حبسوا في دارنا، باسكو شفاو باللي زعما سيتي مون زعما خطيبي. حنا كنا نكذبوا. نهار جاو داوني خطيبها، دونك خطيبها تكون تعرف راه بالك روعتها. انا ذاك الوقت ما كنت في بليده عند خالتي، قعدت 2 3 جوع هكاك عند خالتي سليمان. جاو يحبسوا علي في دار، حبسوا علي باش نقول وراه خطيبي. وهو ما على بالهم انا طلعت معاه للجبل ولا مش عارفه كيفاه. قالوا لي ما داو يما جدرميه، سي لا جندرموري كانت بكري شي صحبه دارنا، شت دارنا الفوق. جيت السبيطار، طلعت السبيطار، قالوا لها روحي تجيبي ريبتك. كاع ولاو يقولوا طلعت مع التوفيق، طلعت مع التوفيق، طلعت مع التوفيق، مع محمد على ليبوك
توفيق سيتي لو نون دو غير. طلعت قالوا لها وراهي، قالت لهم في اللي بارتي sa tante elle est à Alger. قالوا لها pour aller la chercher. قالوا لها لو كان ما تجيبيهاش نلقطوك انت اللي تاع فاميلتك بنتك وكامل انتم نحبسوه. اليمه مسكينه اشتهرت جات عندي البليده قالت لي بصح يا بنتي ما تروحيش، قالت لي يزيدوا يدوك يديروك لي تورتور ويديروا لك. قلت لها انا نروح ما عندي حاجه نروح باش يدوكم ويعذبوكم وكامل. نو j'avais un courage d'en faire. J'avais un courage d'en faire. J'étais ما نعرفش شنو هو الخوف. Je sais jusqu'à présent d'ailleurs. جات قالت لي ما تروحيش ما تروحيش، قالت لي توفيق طلع الجبل جاو يحوسوا عليك عندنا وجاو يحوسوا عليك. قلت لها نجي. حكمنا كرموري ذاك الوقت سموه الكرموري. جينا وصلنا الحجوت رحنا directement à Tchadamia, bien sûr, parce qu'ils m'ont demandé. Je me suis présentée, قالوا لي وراه ton fiancé وراه. Quel fiancé? قالوا لي ton fiancé محمد قيل زباش, un truc comme ça. Je vais me rappeler le nom, je vais ramener عنده تاريخ ومثلا محمد زباش. Sinon, نجيب le nom تاعو, je perds un petit peu la tête. قلت لك ton fiancé où il est parti, tu vas le ramener. Comme fiancé, قلت لهم ça fait longtemps qu'on n'est plus fiancé, ça fait longtemps, c'est disputé. خلاص ما عدناش مخطوبين, on a rompu les fiances. حبسنا الوسم. Mais non. كان واحد فما قابلني, je vais pas dire son nom, كان عند جدامية هو اللي بيعني وليد حج وطن, je vais pas dire son nom. تاريخ بالك يهضر عليه. قال لهم قال لهم c'est son fiancé et c'est elle qui a mené la manifestation. عاود رجعنا la manifestation. Et قال لهم انا عندهم هما يخيطوا العلامات, ils font les drapeaux chez eux, هو جامي دخل للارمي. ما نكذبش عليك, انا بصقت عليه. قلت tu n'es qu'un menteur, tout c'est pas vrai. كذب. حتى بصقت عليه الجدرمي هذاك عطاني الكف. قلت له c'est un menteur, c'est pas vrai. Vous pouvez rentrer chez moi, vous pouvez y aller, vous ne trouvez pas une machine. C'est un menteur, c'est un. T'étais où, ton fiancé il est où, Torboni. Mon fiancé, je vous dis, j'ai plus de fiancé, c'est fini. Et on va Torboni, il ne faut pas bouger d'ici, mais تخرجيش كاع من حاجات. قعدت ثم. J'ai repris quand même le contact malgré محمد توفيق الله يرحمه راح. قعدت أنا مع الواليات, قعدت مع ناس خدمنا حتى جا الاستقلال فوالا. وكملوا يجوا عندنا مجاهدين parce qu'on a bien refuge, donc ils venaient souvent. يقولوا من ثلاث أيام يتخبوا عنا نشدوا لهم الماكلة, déplacer au SLAH et tout ça. Voilà. Il y avait d'autres que j'ai oubliés, des jeunes, comme un dentaire. قلت لك خدمت ثاني مع السي عبد القادر طبوش, هذيك سيكتور وحده تاع موزايا. دونك هذاك ثاني خدمت معاه, كنا نديبلاسيو معاه في السلاح باسكو يخافوا هما يرفدوا, خلوا حاجه ليجي مرا تخبي ما فوالا. اي بيان سور سايكي اوسي كان محس صغير اوسي دون الجروب, نسيتهم هادو ما درتهمش في كان محس صغير, كان محمد سايكي سان غران مجاهد ثاني.
كيما اللي نقول لك سي لي كونتاكت برينسيبو تاعنا، باسكو حنا بكري ما نقدروش نعرفو بزاف غاشي معناتها. كيما واحد النهار رحنا لواحد الحوش، حبازا ما كانش معانا، رحنا لواحد الحوش يجي بوركيكا ديسبو ولا كذا يسموه، تلاقيت مع بلي دون 50 دو مجاهدين قعدنا يومين في النادي. دونك نسيت اني دوك الناس الدار اللي رحنا عندهم، و دونك بتنا فما بتنا نشدو، بتنا دينا معنا خبز ودينا لهم الماكله ودينا لهم قضينا لهم سيتادير ورحنا عندهم. وكان معاهم عميرات توجور باسكو عميرات سيتي ان غران مجاهد. عميرات سيتي تاع الجبل تاع ماشي تاع البلاد كيما نقولوا. كان في الكتيبه الحمدانيه. كان في الكتيبه، تلاقينا بالكتيبه. واسمها الكتيبه؟ الكتيبه الحمدانيه. الحمدانيه. tu vois que je perds un petit peu. دونك تلاقينا براتيكمون كلي بكتيبه في ذاك الحوش هذاك، انا ويما. يما ثاني خدمت، يما ثاني مسكينه سوفات، ما مي اوسي سوفات. دونك تلاقيتو في الحوش هذا ديسبو؟ تلاقينا في ذاك الحوش. كنت حوش ديسبو، لأن كنت صغيره ما نشفاش هذوك الحواش. وعلاش تلاقاو؟ واش باتوا فماك؟ سيتادير باش ندو لهم دابور الماكله، ندو لهم نقضوا لهم، ندو لهم، وباش يحسوا بلي ناس معاهم، بلي ما راهمش هما في الجبل وحدهم، بلي كاين سوتشان، كاين فدائيين ويضحوا معاهم. يعني ما كناش نخافوا باش نروحوا نتلاقاو بهم. دونك هذه سيتي في لافان. Vers la fin, bien sûr avant l'indépendance. Voilà. Un dernier mot à Un dernier mot, je ne regrette rien. Si c'était à refaire pour mon pays, je le referais. دم الشهداء الله يرحمهم سقاو بدمهم هذه البلاد. وإن شاء الله بلادنا تقعد دايما زهرة، ونضحيو encore في أجلها والعلم تاعنا. والله يرحم الشهداء اللي سقاو بلاد بدمهم.